خلي اسولف لكم قصة صارت وياي قبل كم يوم. احد الشباب اجاني للبيت او اتصل بي لعب، المهم فد لقاء كان. قال لي: شيخنا، انا عندي ملكه سيئه. طبعا ما قال لي اياها شنو الملكة السيئه. صار لي اليوم 3 سنوات تقريبا ما خليت طريقه حتى اخلص من هاي الملكه، ما قدرت. اتركها اسبوع، ارجع لها وراء 4 ايام. اتركها اسبوع، ارجع لها 10 ايام، ارجع. ما مستحيل. قلت له: زين، مثلا اقرا هذا الذكر. قال: ما يفاد. زين، سوي هيك. قال لي: ما فاد. سوي هيك، سوي كل اللي اعرفه، سولفت انه. قال: ما فاد. قلت له: زين، هسه احنا بعد خويا يأسنا، ذني كل اللي عندي اعطيتك اياه، ما اعرف بعد، بس عندي فد شيء واحد. روح لاهل البيت عليهم السلام، ادخل على ابي الفضل العباس عليه السلام، قل له: مولاي، انت عندك الله منطيك ولايه، مقامك عظيم، فانا اقسم عليك بالله هذا المرض سوي له عمليه، شيله يعني، والا هذا الادوية كلها ما فادت وياه. قال: زين، اكو غير هذا؟ انا اروح دوم ازور واطلب. قلت له: سويها هسه المرة بس سويها من قلب. قال: زين، اروح. راح مولانا، بعد شهر تقريبا او اقل الشهر اتصل بي نفسه. السلام عليكم. السلام. قال لي: شيخنا، تذكر انا قبل شهر وهيك مده اتصلت عليك، عندي فد ذنب معين كنت اعاني من عنده وهيك؟ قلت له: إيه، اذكر. قال: ما تذكر شنو هو؟ قلت له: لا، ما اذكر. قال: يعني ما تذكر انا قلت لك بيه شنو؟ قلت له: ما اتذكر. قال: شيخنا، هسه المشكلة مو بعلاج هذا المرض، المشكلة انا نسيت هذا المرض. اللهم صل على محمد وعلى. انا صراحة ما مر علي نسيت المرض شلون يعني. قلت له: يعني شنو نسيت؟ قال: والله انا صدق اخذت حكايتك، رحت للامام العباس، دخلت على العباس، قلت له: ابو فاضل، انا اذا تظل علي هو مخربط، ما اقول لك عدلني، اريدك تعطيني shift و delete على قولتهم، خلاص شلع قلع يعني، شيله كله بعد، هذا الذنب ما اريده وما اطلع من الضريح الا تعالجه. يقول: زين شيخنا، انا هم صدق هيك سويت وتوسلت وبكيت وقريت ادعية، طلعت بالكشوانيه، يعني وصلت الكشوانيه، نسيت انا ايش قلت بالزيارة. هسه اريد اذكر هذا الذنب شنو حتى ما اعيده، نسيته. هيك مولانا، هيك اهل البيت. اهم طريق الى الله هي هاي السالفة. والله لا كثرة الصلاة ولا كثرة الاذكار ولا كثرة العبادة ولا العلم. اقولها، انا اقولها بصراحة، بصراحة صريحه يعني، بضرس قاطع وبيان ساطع: اول شغله بالدين، اول شغله بالقرب من الله، اعرف ملكاتك السيئة واقلعها. الامام علي شو يقول؟ درء المفاسد خير من جلب المصالح.